Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Aujourd'hui, dans cette vidéo, je voulais rassembler quelques modèles standards bien sûr, qui vous facilitent la production d'un compte rendu objectif. حبيت ندير فيهم شويه العربيه باسكو هنا بزاف تلاميذ يطلبوا لي باش نهضر بالعربيه. يعني انا نعطي لكم نصيحه، سيو شويه تطلعوا شويه، ما تسيوش الحاجه السهله، سيو تفهموا خير باش pour développer le niveau تاعكم. خير ما تقعدوا اسما تحوسوا على 10 وعلى حوسوا شويه على اكثر، وان شاء الله ربي يوفقكم. انا المهم هذا لا فيديو راني درتها على جالكم، واش تطلبوا حطوا لي في لي ريمارك. لو كونت روندو اوبجيكتيف واش هو تلخيص الاساسيات برك تاع النص، ماشي كيما كنا بكري نحيو لي بارونتيز، حاجه سهله مهله. واش فهمت انا في النص تاعي راح نحطو الافكار الاساسيه كيما احنا في العربيه. عندنا لو موديل 1 دون لو تكست ارغومونتاتيف. راح نبداو بالارغومونتاتيف. بون هنا راني حاطه غير دي موديل بلا ابليكاسيون، راني حاطه ديجا دي ابليكاسيون، يعني الطريقه كيفاش تجبد الافكار، وهذه راهي مهمه جدا جدا جدا. ماشي غير ارواح وحط موديل نو، لازم تتعلموا كيفاش تخدموه. يعني انا ننصحكم، je vous recommande d'aller voir les vidéos هذوك qui vont vraiment vous aider à appliquer، وتديو ان شاء الله النقطه نتاعكم كامله ولا او موان نقطه قل. بون عندنا لو موديل الاول كي يكون عندكم لو تكست بون النص الحجاجي هو الارغومونتاتيف. كي يكون عندكم اون سول تاز، عندكم راي واحد، وهذه نسميوها لانفونتير ولا لاكيمولاتيف. واش نبداو نديرو؟ لو تكست اون كور ديكزاميناسيون برون كوم تيتر، وتحطوا العنوان ريديجي بار وتحطوا اسم الكاتب، تيغي دو وتحطوا عنوان المصدر. راني وريت كلش في لي فيديو هذوك اللي فاتوا كامل كيفاه، وتحبوا تروحوا تشوفوا في التطبيق شوفوا. باغي لو ولا اون، لا كانت السنه ديروا اون، لا كانت الشهر ديروا لو ولا لو جور. عندنا il contient يعني يحتوي، وتحطوا عدد الفقرات. وعندنا هنايا كي نهضروا على الموضوع l'auteur dans son écrit parle de، هنا راني درتو للتلميذ، يعني يكون ما يقدرش يتحرك وكل هذا يقدر يخدمه نورمال، باسكو راني درت شويه نيفو شويه عالي على هذا. بصح معليش روحوا شوفوا كيفاش تطبقوه احسن، كيفاش تجبدوا من النص، كيفاش تركبوهم في بعضهم. هذو كامل لي زوتي هذو كامل مهمين. لينونسياتور كومونس اون بروميي بار نو دير كو، المتكلم يبدا من الاول يهضر لنا يقول لنا باللي، وتحطوا الرأي. هنا تسبقوا في السوجي، ما تحطوش العام ولا خاطر كو يجي موراها خير، احسن يجي من موراها الاسم الفاعل بلوتو. جو جوج il juge que، هو يعني يظن انه، يحكم باللي، هو يظن ان، وتحطوا الحجة selon lui على حسابه هو، وتحطوا حجة ولا رأي. المهم راني وريت لكم، انا ننصحكم يعني هذا الموديل ما يكفيش، ما نوعدكمش فيه علامه مليحه، ماشي الموديل لاباس به، بصح الطريقه نتاعو لا براتيك تاعو ماشي غير الموديل، ماهيش هذا هو المهم. المهم كيفاه رايح تطبق هذا. il s'appuie sur des exemples pour mieux illustrer ses arguments، هو استند على امثله باش يشرح مليح لي زارغيومون تاعو. هذه دائما ديروها كي يكون سورتو عندكم لي زيكزامبل. enfin l'auteur تحطوا الاسم نتاعو، veut à travers son texte يحوس على من خلال à travers son texte nous convaincre sur، وتحطوا sur par exemple وتحطوا un nom sur la propriété، sur les causes، sur إلا كان كو تحطوا هنا الفاعل، ماشي غير حط برك. إذا كان النص ليس لديه عنوان واش راح دير لو تكست en cours d'examination et sans titre. هذا الموديل شدوا لو موديل 1. نروحوا دركا لو موديل 2. لو موديل 2 نعاودو ثاني. لو كونت روندو اوبجيكتيف هو تلخيص اساسيات النص. من الاول رايحين نهضروا على بار اكزومبل لو تيتر وهذوك، ومن بعد نلخصوا، ومن بعد مع الاخر نحطوا لا فيزي تاعنا. بون الموديل الثاني هو ثاني توجور دون لو تكست ارغومونتاتيف، النص الحجاجي. لو تكست اون كور ديكزاميناسيون، هنايا كيكون عندكم زوج اراء، اثنين تاع اراء. هنا كيكون عندكم اثنين اراء.
واش راح نديرو le texte en cours d'examination prend comme titre. Le texte en cours d'examination prend comme titre. وتحطوا العنوان rédigé par اسم الكاتب، يعني كتب من طرف وتحطوا اسم الكاتب تيغي دو استخرج من عنوان المصدر. il contient يحتوي، وتكتبوا عدد الفقرات. هنا نزيدوا باراغراف وما تنساوش الاس. ولا نقول لكم انساوها خير باسكو دائما كي نقول لهم التلاميذ ما تنساوهاش ينساوها، الوغ انا نقول لكم انساوها باش ما تنساوهاش. l'auteur dans son écrit parle de وتحطوا الموضوع. عندنا l'auteur commence l'énonciateur commence son texte par poser la problématique. المتكلم يبدأ النص نتاعو بطرح الإشكالية وتحطوها كيما راهي. شوفوا، لا قدرتوا، لا كانت هي كيستيون تجبدوا لا كيستيون حطوها ثم، لا كانت مش كيستيون تجبدوا لو تام وزيدوا له بور او كونتر وتحطوا لو تام تاعكم. باغ اكزومبل لو تام تاعنا هو لو تيليفون، انا حسيت بلي راهو كاين ضد ومع، واش ندير؟ تو سامبلومون نكتب ضد ومع الهاتف النقال. يعني عندك لو تام بور او كونتر لو بورتابل، يعني دير الاشكاليه نتاعك استصيغها وحدك خير ما تروح يديك فارغين. دونك ensuite il annonce la thèse des adversaires. من بعد يعطينا الرأي نتاع المعارضين كي غيفوز الذين يرفضون دو وتحط الرأي دو. هذه موراها لازم تحط فيرب في الانفينيتيف، خاطر هذه لا خسرت هذه لا بارتي ما تديش مليح. دونك هذا لكن في حالة ما إذا بدينا لا تيز تاعنا بالمعارضين، ولو كان نبداوها بالمؤيدين صافي هنا نبداو نديرو لي ديفونسور كي فافوريز. تفاهمنا جماعة؟ دونك ومن بعد نديرو après il y a un verbe à l'infinitif كيما قلت لكم. sinon des adversaires qui jugent que la thèse تحطوا هنايا que qui juge que وتحطوا لا تيز تحطوا الفاعل هو الأول، يعني qui juge que le téléphone هو الفاعل، que le téléphone est important. selon eux ما نقدروش نقولوا selon lui باسكو هما راهم في بزاف، هذه مهمة. selon eux على حسابهم هما، لو كان يكون وحده نقولوا له selon lui، مي هما ما همش واحد صافي في بزاف. selon eux ونبداو هنا بالفاعل الارغيومون تاعنا. صافي هنايا شوفوا يا جماعه، انا راني باسكو انا ما نحبش نمد لكم حاجه هكذاك برك بلا ما تقدروش تبداو هنا باسم. تقدروا يعني تبدو تقولوا باغ اكزومبل selon eux le téléphone est un هذه بالفاعل. تقدروا باغ اكزومبل selon eux l'échec scolaire c'est، يعني المهم هنا لازم تعسوا روحكم واش ديروا من اللور. ثاني نقدروا نديروا باغ اكزومبل نون داكسيون. المهم تولهوا مليح واش راح يجي مورا selon eux. il trouve que وتحطوا لي زارغومون تاعكم ونبدا بالفاعل ثاني خير ما نبدا selon eux en 1980. صافي هنا تجي عرقله ومن بعد في بلاصه لو مود دو ترانزيسيون، يعني في هذاك الاسم تاع الانتقال نحطوا له en revanche بالمقابل. il présente وينه l'auteur اللي بريزونتي. il présente celle des défenseurs. celle واش هي خير ما نعاودو نديرو لا ريبيتيسيون تاع لا تيز. celle هذيك نتاع لي ديفونسور كي فافوريز. لا كانوا هذو الاولين نديرو هذو الفوق، لا كانوا هذو كيما رانا نخليوهم هكذا ونحطوا الراي كي فافوريز لا ترانسفورماسيون المهم ديروا اسم هنايا. ولا كي جوج كو، لا حبيتو تحطوا الفكرة ديروا جوج كو خير، يعني لا خفتو كي جوج كو لو تيليفون بورتابل اي يعني باغ اكزومبل اي نوسيف. ولا دابخي او على حسابهم لي زارغومون il voit que ونحطوا l'argument ومن بعد نديرو on a utilisé des exemples pour mieux expliquer les arguments. Dans le texte on veut donner des arguments pour convaincre sur. Donc هنا dans le texte on veut ولا on essaye
ما نحيوها هذه باسكو فيها بزاف. شوفوا argument. Donc dans le texte on veut convaincre sur. ها نحيوها هذه أكل. on veut convaincre sur وتحطوا الموضوع. نروحوا دركا لو موديل نيميرو 3. لو موديل نيميرو 3 كي تحسوا باللي راهو ليك يشرح في لي زارغومون تاعو، نحطوا كيما هذيك نورمال لاكروش الاولى، نهضروا على لو تيتر حتى لهنا كيف. شوفوا هذه وهذو حتى لهنا كيف وهذه كيف مي في الوسط يتبدل شويه. نديرو il juge que l'auteur voit que il commence par définir le mot، يعني راهو يعرف لنا لو مو هذاك، راه يشرح il explique que selon lui، يعني هي كيف ما كانش فرق بزاف. نحسوا برك دي فوا باللي راه يشرح نديرو il explique que، الا حسينا باللي راهو يعرف نديرو il définit le mot هذاك لو مو اللي يعرفو نديروه. نروحو نزيدو نشوفو دركا لو موديل نيميرو 4 ثاني في النص الحجاجي. نديرو لو تكست بريزون برون كوم تيتر ونحطو هنا في حالة ما إذا كان في لا سيكونس دو، يعني هنايا راهو ليك شغل رايح يحوس يقيسنا العواطف، رايح يحوس يقنعنا بحاجة هو اللي مقتنع بها أكثر من الناس. فهمتوني؟ هذا هو الهدف تاعي اللي حبيت نوصله، حاب يقنعنا بحاجة مقتنع بها هو أكثر من الناس، يعني يقتنع باللي ما على باليش هنايا باللي حاجة مليحة باش احنا نستغناو على وسائل النقل وهذيك ونولو نعتمدوا على رجلينا ونروحوا نتنقلوا. يسمى حاجة افكار، ولا باغ اكزومبل لا سيجاريت حاجة هايلة وينصح بها الناس الكل يديروها، يعني حاجة مقتنع بها هو اكثر. صافي هذه لا سيكونس دو تاعنا. صافي سي بيرسوادي. لو تكست بريزون برون كوم تيتر ونحطوا العنوان écrit par، يعني النص الحاضر عندنا لازم prend comme titre وتحطوا العنوان، écrit par وتحطوا الكاتب، extrait de استخرج من وتحطوا المصدر، paru en وتحطوا الشهر ولا السنة، إلا حطيتوا السنة تحطوا en، إلا حطيتوا اليوم ولا الشهر هنا تحطوا لو. عندنا il y a وتحطوا العدد سي باراغراف ولا هنا عندكم تخيروا بين هذه ولا هذه، ماشي في زوجة. il s'agit d'un texte argumentatif traitant du thème de وتحطوا الموضوع. هنا شوفوا هنايا انا حبيت يعني نركز لكم على هذه، نخاف هنا تغلطوا، هذه غلطة ثاني فادحة. وقتاش تحط دو وقتاش تحط جو وقتاش تحط دي، هنا لا ننصحكم ديروا هذه خير باش تنحيو أكل على راسكم هذه. شوفوا لكن هنا دو يعني دو لا كي يكون فيمينا ديروا دو لا، كي يكون دو لو تحطوها دو، كي يكون دو اسم في البلوريال تحطوا دي، هذه حاجة مهمة. صافي كي يكون فيمينا تحطوا دو لا، كي تحط كي نعوضوا دو لو صافي نديروا لها دو، وكي يكون عندنا في بلوريال في مورا دو نديروا لها دي. صافي هذا انا ننصحكم هذه نحيوها ما ديروهاش، يعني لا كنتوا قادرين ديروها لا ما كنتوش قادرين هذه تنحي لكم قداش منها عفسه. دونك ولا ديروا لوتور دون سون ايكري بارل دو، ومن بعد علاه قلت لكم ديروا هذه خاطر تقولوا بارل دو وتقطعوا بلي غيومي، تقسموها بلي غيومي. الوغ هنايا شغل راك فاصل، راك شغل تو سيباري لو سوجي دو ما عندوش علاقه معاه. فهمتوني؟ دونك هنا سيباري وهنايا بيناتهم. انا يعني ننصحكم ميم ارغيومونطاتيف هذه ما ديروهاش باسكو كاين ناس بزاف غلطوا وراحت لهم بزاف مع الارغيومونطاتيف. لوتور سانتيروج سي تحط الاشكاليه، لوتور بوز لا بروبليماتيك انا ننصحكم ديروا هذه هي السهله. بون انا نسيت ما درت لكمش هنايا الخيار بلي لازم تخيروا بين هذه ولا هذه، دونك كاين هذه ولا هذه، انا ننصحكم ديروا هذه، اللي قادر يدير هذه. ومن بعد selon lui il nous fait croire que، هنا راه يلهمنا انه ماهوش صح،
هو يلهمنا على حسابه هو وتحطوا الحجة. il nous fait persuader que راه ثاني كيف يلهمنا باللي il s'appuie sur des citations pour راه ولي كي يستند على نقدروا هنا ثاني نزيدوا il dit que نقدروا هنايا نديروا ثاني il dit que il voit que هنا نتوما اللي تتحكموا، مش ما تخلوش الكلمات يتحكموا فيكم، نتوما اللي تتحكموا في النص، مش الموديل يتحكم فيك. انا نكون حر في الموديل تاعي. بون عندكم هنا ان شوا il s'appuie sur des citations pour donner plus de crédibilité à son message. إلا كان هنا جاب أقوال تاع ناس أخرين شواهد صافي هنا pour donner plus de crédibilité à son message باش يعطي مصداقية أكثر، هاي مصداقية أكثر للحديث تاعو. ولا il s'appuie sur des illustrations pour mieux convaincre et pour donner plus de crédibilité à son message. يعني هنا كيف des illustrations شواهد ولا باش يعطينا نقولوا par exemple إلا عطى لكم حوايج des illustrations مي ماشي شواهد تاع ناس ولا ماشي أقوال تاع ناس، ولا نقدروا ثاني pour mieux expliquer son message. Donc ماشي pour donner plus de crédibilité à son message، هذه نحيناها donc درناها هنايا ديجا. donc pour mieux convaincre et pour mieux expliquer son message خير et pour mieux expliquer son message. هذه الأخرى l'auteur veut à travers son texte nous persuader de ولا que. أنا ننصحكم ديروا que أحسن، que le téléphone portable est important ولا que le téléphone portable n'est pas important. أنا j'espère bien يعني باللي عاونتكم شويه باش تلقاو باش pour faire mieux ou pour maîtriser le contenu objectif. انا ننصحكم ما تخلوش الموديل هو اللي يتحكم فيكم، اتحكموا نتوما في الموديل وفهموه مليح وعرفوا كامل. الا حبيتوا تتعبوا وتجيبوا علامه مليحه، ماشي تقعدوا حاجه سهله وتحوسوا تجيب لكم علامه كبيره. انا ننصحكم كثير انكم تخدموا وتفكروا اليوم ان شاء الله اللي راح نجيبوا فيه علامه مليحه وتجيبوا فيه البكالوريا، هذاك النهار التعب تاعكم كامل راح تنساوه. انا نخليكم ونقول لكم بون كوراج وسلام.